السكور ديالها ديال لونتر اكسبريس تبارك الله راه وصل ل 457. قبل كان وصل ل 436، فرحنا قلنا الله غادي ينزل، ساعة طلع 457. تسناو ولا نشوفو نعاودو لي تيست. انا سياسيين، انا حبست الموسيقى وبوزي فوتر كيسيون باش نجاوب عليها، باش تفرج فيها هكذا ونشوف فيك هكذا راه ما. بونجور ايناس، ايمان لويس، بونجور. Traditional banking is broken. You deserve better. It's time for you to experience smarter, faster, better banking. ديفداس، Creditum via crypto hybrid accounts. بونجور. With banking, credit cards, crypto. C'est vrai que seuls 400 dossiers vont être sélectionnés cette année. وي سي فغي. وزارة الهجرة الكيبيكية البارح اعلنت على انها غادا تريتي كو 400 دوسيي باغمي 100,000 دوسيي. 100,000 دوسيي ديال اريما، هادي الاريما من اللي تحطات من مارس 2018 لدابا. صافي دير ان الناس اللي كيتسناو اريما دابا يتسناو عاوتاني حتى 2019 يبوستيلو عاوتاني البروفيل ديالهم ويتسناو عاوتاني يقول لهم راه عزلنا غير 100 دوسي. الخوت، انا جيت اليوم باش نقول لكم واحد القضيه. الله يخليكم خو دماغكم من اريما. انا قلتها في واحد هذا وتهجموا عليا يقول لي علاش كتقول هاد الهضره انت خويا دماغكم من اريما راه ما منها والو. طونك لوغو كاين على راس الحكومه في كيبيك، ما تسناوش ان تكون شي حاجه غير اذا كانت شي معجزه ياك. دوك الناس ربحوا انتخابات باش لانه في الحمله الانتخابيه ديالهم قالوا حنا غادي نحدوا من الهجره، حنا غادي نبداو نعزلوا الناس اللي كيجيو في بور لي ميغراسيون ترافايور كاليفي، ما نبقاوش نجيبو. هما ما قالوهاش ولكن دوك اللي انتخبوا عليهم عارفينها. حنا ما نبقاوش نجيبو العرب وما نجيبوش المسلمين اللي دايرين الحجاب ودايرين النقاب باش يخدموا في كيبيك. غادي نجيبو لكم ناس زوينين، لي فرونسي اللي بحالنا بحالهم في الكولتور وفي العقليه وفي الخدمه وفي هذا هما اللي غادي نجيبو لكم. والناس اللي عندهم لي بروفيل جاي من العرب وجايين غادي ما يجيوش، وغادي نبداو بهاد الناس اللي دافعين بوغ السيرتيفيكات سيليكسيون من 2016 اللي هما 18000 دوسي. غادي نحبسوهم، نشرقوا لهم الدواسه ديالهم، غادي انيلو لهم الدواسه ديالهم، ما غاديش نجيبوهم. هادو هما الاولين. وغادي نحلوا واحد البورطاي ديال اريما غادي نعزلوا فيه الناس اللي بغينا حنايا. وعزلوا 400 دوسي. الناس شكون هما؟ غالبا دوك الناس اللي ديجا انستالي في كيبيك وعندهم ليكسبيريونس كيبيكواز. هادو هما لي دوسي اللي كيسون تريتي parmi les 400 dossiers اللي تريطاو. والناس اللي دافعين من هنا غادي يبقاو يتسناو. فهمتي؟ باش نكونوا واقعيين، هادشي ما يقولوهمش لك هما لي مينيستر دي ميغراسيون كيبيك، ما غاديش لك هاد الهضره لان ما تقدرش تقولها، سينو غادي يحسبوا على انها عنصريه. هادشي اللي دارت بلي زوتي جوريديك اللي عندها، لان كيبيك هي المقاطعه الوحيده اللي عندها الحق بانها تعزل لي زيميغرون اللي جايين اللي يجيو يخدموا في كيبيك عن طريق سيرتيفيكات سيليكسيون. هي اللي كتعطي سيرتيفيكات سيليكسيون. هاد السيرتيفيكات سيليكسيون ما بقاتش باغا تعطيها للعرب والمسلمين، غتعطيها لناس اخرين. ولكن بقى عندها المشكل كيفاش غادي تعطيها لهم. غتعطيها لهم عن طريق
واحد الكغي دي بوان ديال كل اليمون عنده لي كغي اللي انت غادي تدخل فيه، ولكن الناس الاخرين عندهم واحد اللعيبه زايده ما عندكش نتايا، اللي هي ليكسبيريونس كيبيكواز. ما عندكش نتايا لانك عمرك ما مشيتي لكندا. لي فرونسي يقطع فيزا الكترونيك كيمشي يبرك تما 6 شهور عام كيخدم. وحاجه اخرى هي الكونترا دو ترافاي. الكونترا دو ترافاي دوك الناس كياخدوها بالزربه، بالعكس لي زومبلويور كيبيك ديال كيبيك كيمشيو لباري وكيمشيو للمدن الفرنسيه كيطلبوا في الناس باش يجيو يخدموا عندهم. ساهله باش كيعطيوهم الكونترا ترافاي كيجيو انت باش تاخد كونترا ترافاي ما هي وما لونوا ياك. هنا هادو هما جوج حوايج اللي غادي يكونوا فافور ديال لي فرونسي وما يكونوش عندك نتايا، وبهم غادي تخدم الحكومه الكيبيكيه دابا باش تسيليكسيوني الناس. هي غادي تحبس ديك البروغرام ديال سيرتيفيكات سيليكسيون النورمال اللي دافعين له الناس، اللي دافعين به الناس، لانه ما الحكومه الفيدراليه ما عطاتهاش الفوفير باش تخدموا كما بغات هي. انا نشرح لك دابا كيبيك قالت لك انا غادي نعطي سيرتيفيكات سيليكسيون ولكن بشروط. الشرط الاول هو انه انسان الا جا باش يخدم في واحد المقاطعه خاصو يبقى فيها. مثلا عطاك واحد كونترا دو ترافاي في مقاطعه جهه القطب الشمالي، خاصك تبقى تخدم فيها، ما تهبطش، ما تمشيش لموريال ولا تمشي لشي بلاصه اخرى. هذه هي الاولى. والثانيه هو انه الا جيتي عطاوك سيرتيفيكات سيليكسيون وما تاخذش اقامه دائمه حتى دوز امتحان اللغه وامتحان التقاليد والاعراف وتنجح فيه عاد تاخذ اقامه دائمه. الحكومه الفيدراليه قالت لها لا، ما يمكنش. اولا هذا كيتناقض مع حريه التجول اللي كاينه في كندا كامله، كيتناقض مع هذاك. وحنا فاش كنعطيو الاقامه الدائمه كنعطيوها اقامه دائمه غير ماشي مشروطه بشي حاجه. عطيتي سيرتيفيكات سيليكسيون عطينا حنا الاقامه الدائمه سالينا. ما تقولش لي تال من بعد 3 سنين اجي ندوز لك امتحان الا ما نجحتيش فيه غادي نردوك لبلادك. كايناش هادي. طونك الفيدرال ما وافقاتش الكيبيك باش تقرن اقامه دائمه بهاد الشروط. كيبيك ما حبسات هاد السيرتيفيكات سيليكسيون حتى تشوف يا اما من بعد الانتخابات الفيدراليه تمشي حكومه ديال ليبيرو، تمشي الحكومه ديال جوستان ترودو ليبيرو وتجي حكومه بحالهم من الكاك. ديك الساعه غادي يدوزوها، وديك الساعه غادي تولي شروط اخرى على الله. اش غادي يولي دوك الكنوس اش غادي يديروا. سينو غادي يبقاو خدامين بهذا السيستم. حنت كيبيك عندها واحد فولي اخر ديال اكسبيريونس كيبيكواز تا هو تعطي عليه سيرتيفيكات سيليكسيون غتخدم به. الناس اللي عندهم ديجا مشاو لكيبيك وديجا خدموا ديجا خداو ليكسبيريونس غادي يدوزو عن طريق هاد السيستم ديال اكسبيريونس كيبيكواز وياخدوا اقامه دائمه. وهذا الشيء ديال اريما وداك الشيء غنساوه. قلت شحال مره كنعاود نقولها خود باكم الاريما. دابا بهاد الشيء اللي ولا دابا راه ولا لونطر اكسبريس سهل من اريما. لونطر اكسبريس على الاقل انت عارف شنو غادوز امتحان اللغه، غدير معادله الشواهد، غادي تجيب في الفرنسي هاد النقطه وتجيب لونجلي هاد النقطه. وانا عندي الاكسبيريونس بروفيسيونيل 3 زون غادي نجيب 540 نقطه. غادي نتهز. غادي يقول لي اجي دوز فيزيت ميديكال ودير فيش انتروبروميتيك ولي دوني بيوميتريك واجي خذ الفيزا ديالك. عارف الطريق ديالك كود، عارف منين دير هادي غدير هادي غادي توصل لهادي. اما ريما راه الناس راه داخلين 3 سنين و 4 سنين وكيتسناو هاد 3 سنين و 4 سنين كون خدمتيها لونغلي، كون درتي كور دو سوا دونغلي، كون وليتي طياره، كون مشيتي لكندا شحال هادي حكا ما عنديش مع لونغلي. لونغلي 3 سنين انت كتسنى في اريما كون قريتيها كون وليتي كطير حكا. الفون ديتابليسمون ما عنديش مثلا 9 مليون. 3 سنين و 4 سنين كون جمعتي فيها كون ما جمعتيش هاد 9 مليون، جمعتي 20 مليون. المهم جوج النقط نقول. كندا ماشي هي كيبيك، وكيبيك ماشي هي كندا. كيبيك راه واحد مقاطعه
من بين المقاطعات اللي كاينين في كيبيك، المقاطعات اللي احسن من كيبيك، كاين مقاطعات احسن من كيبيك. النقطة الثانية، أريما سدات 2019 بلا ما تبقاو تدفعوا ليها، ومن قناعتي الشخصية تبقى مسدودة 5 سنين طونك حكومة لوغو كاينة. لذلك بنادم يقلب على دوطخ اوبورتونيتي و دوطخ اوبسيون. كاين لونطري اكسبريس، كاين نوميناسيون بروفانسيال ديال راه كل مقاطعة. كاين الناس اللي مكيعرفوش المقاطعات ديال كيبيك، كاين مقاطعات ديال الاطلنطيك، مقاطعات صغار، برانس ادوار، نوفو سكوتشيا. كاين واحد المقاطعة كبيرة هي نوفو برانزويك اللي هي بيلان كيهضروا بالعربية وبالانجلي، باردون بالفرنسي وبالانجلي، نوفو برانزويك. وكاين لونتاريو اللي هي مقاطعة كبيرة فيها ليزوبورتونيتي كبار. وكاين مانيتوبا، ساسكاتشيوان، وكاين فانكوفر حتى هي واحد المقاطعة زوينة وفيها الجو زوين. وكل مقاطعة راه عندها البروغرام ديميغراسيون ديالها، وكل مقاطعة كاين بروغرام ديميغراسيون اللي كيلي لونطري اكسبريس. ça veut dire ان خاص يكون عندك بروفيل لونطري اكسبريس، هذيك الساعة يقدروا يعطوك النوميناسيون. وكاين البروغرام كي ني با لي لونطري اكسبريس، ça veut dire انك كتهضر معاهم مباشرة، واخا ما يكونش عندك لونطري بروفيل لونطري اكسبريس، كتهضر معاهم مباشرة تقول لهم انا راه باغي هذاك، هما كيصيفطوا لك لي دوكيمون الفورمولير اللي خاصك تعمر، وتريطيو لك الدوسي ويشوفوا واش يعطيوك النوميناسيون ولا ما يعطيوكش النوميناسيون. الا عطاك النوميناسيون كتدفعوا ديريكتومون للكونسيلا وكتاخد الريزيدونس بيرمانون. دير مثلا نوفو برانسويك ايميغراسيون، ولا دير مثلا اونتاريو ايميغراسيون، ولا دير مثلا مانيتوبا ايميغراسيون، غيطلع لك السيت. سي فري كاين دي بروفانس اللي عندهم السيت بالونجلي، سا نوبيش با غادي ديرها ترانسليت في جوجل وغادي ترجم لك الفرونسي ترجم لك السيت بالفرونسي. غير هو البروفانس في النوميناسيون فاش كيبغيو يعطيو النوميناسيون كيحدوها لك بالسي ان بي، يعني الميتي اللي كيقلبوا عليهم، يعني في النوميناسيون البروفيل اللي كيقلبوا عليهم راهم محددين كل بروفانس وشنو هما لي ميتي اللي باغيين. الا كنت عندك داك الميتي اللي كتقلب على هذيك بروفانس راه عندك فوق الشونس انك يعطوك النوميناسيون. وكاين بزاف لي بروفيل اللي كي سون فورتمون دوموندي في كندا او كيبيك، ومحنسرين في اريما، داخلين اريما وكيتسناو، في حين انهم عندهم حظوظ انهم يتهزوا في النوميناسيون ولا في اكستراكسيون ديريكت. كاينين دي بروفيل ديال الناس جون ديبلومي عندهم 3 زون ديكسبيريونس، طياره في الفرنسي، عندهم ما لونغريك، وبارك تيتسنى في اريما. علاش اخويا؟ لونطري اكسبريس تمشي بالزربه، وملي تاخد ريزيدونس بيرمانون ديك الساعه سير كيبيك تحنسر معاهم ولا تخشى معاهم ولا واش دير، تاخد اقامه دائمه ديك الساعه. الا عندك خوك ولا عائلتك في كيبيك سير لكيبيك، ما تبقاش في اريما تضيع الوقت. هذا من جهه. ومن جهه اخرى نشوفوا لي كيسيون اللي كاينين. minimum d'expérience c'est 1 an pour entrer express. Oui, 1 an, 1 an minimum. ولكن il vaut mieux تكون 3 ans et plus حيت كتعطي plus de points. ابعثنا نبعث لك اخويا، ما عرفتش من فورمينا. احمد لطفي سيريو اخويا، جو سوي سيريو. سلام. test de langue est obligatoire ou non? Oui, obligatoire. Test de français est obligatoire. Test d'anglais n'est pas obligatoire. Bien dit. الله يعطيك الصحة الزولة. Comment tu le saches que suspendu Arema? اخويا شنو هي هبه خليك اختي في اريما بقيت تسناي. انا ما قلتش لك سسبوندي، انا قلت لك ان وزاره الهجره قالت انها غادي il va traiter que 400 dossiers.
durant l'année 2019 يعني 2019 كاملة من février حتى ديسمبر 2019 ils vont traiter 400 dossiers من وسط 100,000 dossiers وغادي يعطيو لافونتاج للناس اللي داخل الاريما وكاينين في كيبيك لانه كاينين بزاف الناس اللي ستاتيو ليغال ديالهم ما بقاش عندهم حيت كانوا خدامين كانوا خدامين بسي دي دي وداك السي دي دي سالا وما يمكنش لهم يبقاو في كيبيك دونك ما عندهمش ريزيدونس بيرمانون صافي خاصهم يرجعوا لفرنسا ويبركوا تما عادي مراجعين. هاد الناس هما اللي عطاهم الاسبقيه باش يترتيو لهم الدوسي ديالهم وهاد الناس هما صحاب 400 دوسي بالعربيه. Salam, je suis biologiste. S'il vous plaît, dans quel programme je dois s'inscrire? Entrée express. Allah Akbar. بالنسبه للتراديكسيون ما عندهاش نازو غيس. بالنسبه للتراديكسيون ما عندهاش دات ليميت كتبقى فالابل ديما واخا ديرهم حتى 1986 لان التراديكسيون ديال الوثيقه ترجمها المحلف في ديك الساعه حتى حاجه ما كتبدل في ديك الوثيقه. هذوك اللي زينموا اللي في ديك الوثيقه هما اللي غادي يبقاو شحال ما داز ديال الوقت. يعني التراديكسيون ما عندهاش دات ليميت. Est-ce que il faut beaucoup d'argent pour hors Québec? إلا كنتي سيليباتير أنا ما عندوش بالدرهم معنا الإخوان. إلا كنتي سيليباتير 12,000 تقريبا 12,000 دولار وإلا كنتي لا إلا كنتي سيليباتير 15,000 دولار. بلاتي باش نجيبوها لاصقة. بالنسبة للكوبل عند كوبل هو اللي انت السيتياسيون ديالي شو كوبل ماري كوبل عنده 15,772 دولار. بالنسبه للكوبل سون زونفون 15,772 دولار. وبالنسبه للسيليباتير جو بونس 15,000. بالنسبه للسيليباتير 12,669 دولار. بالنسبه للكوبل 15,772 دولار. وبالنسبه ل 3 بيرسون ça veut dire الكوبل معاهم ان enfant 19,380. وبالنسبه للكوبل avec 2 enfants 23,542 دولار كنديان بيان سور. وكل ما يتزاد شي دري كتزاد 3,000 دولار. Est-ce que les documents est-ce qu'il faut beaucoup d'argent? La meilleure solution c'est quoi? C'est quoi l'entrée express? l'entrée express برشا فلو اخويا راه الاريما اللي فلو مي امار اريما اللي فلو انت كتشوف كتبقى تسنى في الاخر كيقول لك كيخرجوا لك شي قانون. اما لونطري اكسبريس راه القانون ديالو هو القانون ديالو من 2015 وما تبدلش. هاد فلو عندك ما عرفتش فين كتبان لك فلو. قول لي شنو اللي كايب لك فلو وانا نشرحه لك. 400 dossiers par élément 2019 peut être suspendu en 2020. Là 2020 il sera pas suspendu. كما قلت لكم الى الفيدرال وافقوا لها التعديلات اللي باغا دير على الريزيدونس بيرمانونت الناس اللي ياخذوا سيرتيفيكات سيليكسيون تقدر تعاود دير لا سيليكسيون. طونك لا فيدرال ما وافقوش لهم على دوك التعديلات اللي باغيين يديروا غادي يبقاو خدامين بجوج حوايج l'expérience québécoise ou les contrats de travail. Ces tests de l'anglais, est-ce que... Non,
n'est pas obligatoire. Il a une bonne note في TEF مثلا جبتي NCLC 9 في les 4 épreuves وكتب بوحدك وعندك باك بلس 3 و 3 ans d'expérience دوزي directement sans passer le test d'anglais. S'il vous plaît, TCF TP est acceptable? Non. TCF Canada و TEF هما اللي accepté إلى المريم. سفيان نادي سلام رشيد صافا الله يبارك فيك. سي سفيان بخير. Ahmed, pour l'entrée express, l'anglais, il faut faire le test. L'anglais n'est pas obligatoire, mais il est les points suffisants. غير بالتوف ضروري خاصك دوز l'anglais باش تطلع score. Bonjour, je viens de vous rejoindre pas Arema pour 2019. Oui, Arema Sdad 2019. Ils vont traiter que 400 dossiers. Un conseil, oublie le Québec. هادشي اللي كنقول اخويا امين. هادشي اللي كنقولو وكنعاودو. J'ai le test de TCF et j'ai trouvé tout en formation, expérience 13 ans, comment on bac 3 finance obligatoire. Pour le Nouveau-Brunswick غادي تدخل البورتاي ديال نوفو-برانسويك وتشوف بعدا واش داك السي ان بي اللي عندك هو اللي كيقلبوا عليه نوفو-برانسويك. الا عندك السي ان بي الميتي ديالك كيقلبوا عليها ديالك ولا ديال المدام، الا كيقلبوا على نوفو-برانسويك دوي معاهم وصيفط لهم الدوسي باش يتريطيوه. الا كان الدوسي ديالك مزيان راه غادي يقول لك جي عندنا باش دير ان فيزيت اكسبلوراتوار ديال 10 جور ولا اون سيمين، ومن بعد كدوز واحد لونتروتيان مع لاجون ديميغراسيون، ومن بعد الا كان الدوسي ديالك فافورابل عجبتيهم وعجبوك غادي يصيفطوا عليك النوميناسيون تقدر تدفع بها باش تاخذ الريزيدونس بيرمانونت. غير هو بالنسبه للنوفو برانسويك ولا ديك مانيتوبا ولا ساسكاتشيوان ما خاصش يكون عندك الريحه ديال الغولاسيون ماشي بروفانس اخرى. ما يكون عندك خوك في كيبيك، ما يكون عندك ولد عمك في كيبيك، ما يكون فهمتي. الا شموا الريحه ديال الغولاسيون مع شي بروفانس اخرى ما كيعطيوش النوميناسيون. Non, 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 12 000. شنو هي 12 000 اخويا امين؟ Arema 400 dossiers, c'est officiel. Oui, c'est officiel. Non, célibataire 12 000. Célibataire 12 000. Ah, 12 669 célibataires. Couple 15 772. غلا برشا فلوس ماشي متفق معاك اخويا. فلوس لا لونتر اكسبريس كيبغي الفلوس سي فري. على داكشي الناس كيمشيو لكيبيك، حيت كيبيك ما كيطلبوش داك لي مونطون اللي كتطلب هو الفلوس. شوف الفلوس حالهم ساهل. الا كنت انت مثلا غادي تجمع دوك الفلوس غادي تجمعهم من هنا ومن هنا وغادي تحطهم وغادي تمشي، ماشي بحال ما باغيش ما محتاجش الفلوس وغادي تدفع وغتبقى بلاصتك. اما احسن الفلوس حالهم ساهل، تقدر تسلفهم، تقدر يسلفهم شي حد، تقدر تجمعهم. تقدر مثلا داك 3 سنين اللي كتسنى في اريما تجمعهم وتدفع وتمشي، ماشي ما بلا فلوس وتبقى تسنى 3 سنين 4 سنين وفي الاخر يقول لك اسمح لينا on a supprimé votre dossier ولا on va traiter que 400 dossiers وتسنى العام اللي موراه، والعام اللي موراه c'est pas sûr ان votre dossier sera traité. فوندوز اختي بي تي اس كوميرس غير كتي فوندوز في السي ان بي ديالك ما نطلبش لونتر اكسبريس، لان فوندوز كاتيجوري سي هما باغيين لي كاتيجوري 0 ا او بي. فوندوز كاتيجوري سي يعني خاصك تبدلي الخدمه باش تقدري تدفعي لونتر اكسبريس. عندي صاحبي مزوج عنده 3 بنات شحال سقملو الهجره خويا، خاصو بعدا يكون عنده الدبلوم وتكون عنده اللغه عاد نشوفو الفلوس. Pour passer à l'expérience québécoise, pour parmi moi
Je dois travailler au Québec, travail temporaire. J'ai une expérience un an, j'ai le test français. Je fais une demande d'être permanent avec ma famille. Et combien d'argent je paye. خويا انا الاريما وهادشي ديال اريما كاع ما تسولني عليه انا كاع معمر بيه دماغي. دير دخل السيت ديال ميدي ودير بروغرام اكسبيريونس كيبيكواز، يعطيك البروسيدير ويعطيك الفلوس ويعطيك شنو خاص. سلام، جي ليسونس en comptabilité, j'ai une expérience. Marié, est-ce que je tente l'entrée express? انا غادي نخلي الناس اللي كيسولوني على السؤال ديال واش جو سوي، غادي نخلي لكم، غادي نخلي لكم هاد لو ليان، نخلي لكم لو ليان باش ديروا سيميلاسيون ديال البروفيل باش تعرفوا واش عندكم البروفيل ولا ما عندكمش. لو ليان غادي نخليه لكم في، حسبوا لي بوين ديالكم. هو لو ليان كاين، غادي تدخلوا ليه وغادي تشوفوا لاج ديالك شحال تيعطيك من نقطه، الدبلوم ديالك شحال كيعطي من نقطه، الاكسبيريونس بروفيسيونيل ديالك شحال تعطي من نقطه، وتجمع السكور. تجمع السكور تشوف شحال النقطه عندك. هو براتيكمون ما يمكنش تعرف السكور ديالك، لو سكور ريال ديالك الا ما دوزتيش امتحان اللغه، على الاقل دوز تي اف. ما يمكنش تقدر انا غادي نجيب ان سي ال سي 7 في الاكسبرسيون انكريت ونجيب ان سي ال سي 8 في الاكسبرسيون اورال. هاد الامتحان لو فغي امتحان ماشي هو النيفو اللي كتحس به نتايا عندك. صافي خاصك تدوز امتحان وتجيك الورقه ديال الريزولتا، عاد دير سيميلاسيون ديال لي بوين باش تعرف شحال عندك ديال لي بوين. جواد شمس ابو حفصه، تبارك الله. السي ان بي ديالكم، السي ان بي ديالكم مطلوب. بروغرام ديال اونتاريو، هاد السي ان بي ديال انفيرميي مطلوب في كاع لي بروفانس. اي بروفانس كتبتو لها غادي يعيطوا لكم. شوفوا نتوما بروفانس اللي مسلكاكم. لونتاريو خاصكم لونجلي، وخاصك دير في بالك انك الا مشيتو غادي تعاودو تقراو بجوجكم باش تقدروا تخدموا في الدومين ديالكم. مريم، je suis ingénieur en génie chimique, donc quelle catégorie pour entrée express? شنو entrée express؟ ما فيه حتى شي كاتيجوري. انت انجينيور راه عندك كاتيجوري يكون ولا بي. غير هو خاصك تقلب على السي ان بي ديالك شنو هو. والسي ان بي باش تعرف شنو هو السي ان بي ديالك، ما عنده السي ان بي ما عندوش علاقه بالدبلوم. السي ان بي عنده علاقه بالبوست اللي كتخدم فيه، شنو هما لي طاش اللي كدير في البوست اللي كتخدم فيه. غادي دير سي ان بي كندا، دير غوشيغ ديال سي ان بي كندا، وغادي يطلع لك واحد الفيشي بي دي اف فيه كل ميتي والكود ديالها. في الغوشيرش ديال السي ان بي ديالك دير مثلا شي طاش كديرها، مثلا اناليز كدا، اناليز ديال شي حاجه، كيعطيك لي سي ان بي اللي كيديروا هاد الطاش، وكتقرا لي زوط طاش اللي حداها. الا بان لك على ان مثلا كاينين 7 ديال لي طاش وبان لك ان 5 ديال لي طاش من دوك 7 كديرهم، اذا هذاك هو السي ان بي ديالك. فهمنا؟ سي ان بي راه شنو هو السي ان بي؟ هو كود ناسيونال دو بروفيسيون. كندا كل ميتي عندها كل ميتي عندها الكود ديالها، عندها نمره بربعه ديال لي شيفر. وباش تعرف انت السي ان بي ديالك كدير غوشيرش باغ طاش، كدير كونترول اف فاين، وكدير طاش اللي كديرها يوميا في الخدمه ديالك، وكدير غوشيرش كيعطيك داك لي طاش
بزاف ديال لي سي ان بي كتقراهم، كتبدا تقرا بوحده بوحده حتى تجي لهاديك اللي فيها لي زوطخ طاش اللي انت كدير. مثلا داك السي ان بي ها لي طاش اللي كيدير، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة، كتقراهم. الا كانوا مثلا دوك خمسة ديال لي طاش من سبعة كديرهم نتايا افيكتيفمون في الخدمة ديالك، هذاك هو السي ان بي ديالك. اللي ما عندوش الباك ما يمكنش. مينيموم الباك، والباك بوحدو صعيب باش تطلع السكور باش دير اكستراكسيون. خاصك باك بليس دو ولا لا ليسونس عاد تقدر باش تطلع لي بوان. هو الباك باش نتفاهموا القضيه، الباك راه ماشي اليمينيتوار. باك بوحدو راه ما يقصيكش من لونتر اكسبريس، غير هو صعيب باش تريكوبيري زعما تعوض ديك لي بوان اللي مشاو لك في الدبلوم بحوايج اخرين. يعني الا مثلا واحد ما عنده غير الباك، اش خاصو يجيب ان سي ال سي 9 في الفرنسي، ويجيب ان سي ال سي 6 في لونجلي باش يقدر يعوض دوك النقط اللي ضيعهم في الدبلوم. وبيناتنا واحد عنده غير الباك يقدر يجيب ان سي ال سي 9 في الفرنسي، خاص يكون واحد النيفو طالع اللي ما غاديش يكون جابو حيت قرا غير حتى الباك. انا ما كنحكر حتى واحد يقدر يكون مورا الباك قرا شي حاجه اخرى بريفي ما عرفتش. غير هو اللي بغيت نقول لكم ان الباك راه ماشي ما كيقصيش الانسان من انه يدخل لونطري اكسبريس. اسمعوا لي. سلام، الزوجة عندها باك بليس دو وانا لحقت الباك برك. عندي 6 سنوات خبرة مهنية، نقدر نسجل باسم الزوجة. تقدر ولكن انت خاصك دوز امتحان اللغة. انت دوز امتحان اللغة، الدبلوم عندك غير الباك ما غاديش يعطيك النقاط. هما تقدروا تدخلوا في لونطري اكسبريس، ولكن جو بونس صعيب باش السكور اللي باغين من غير لقيتو شي نوميناسيون ديال شي بروفانس. الا كانت المدام خدامه شي بروفيسيون مطلوبه في لي بروفانس. دينا فلور ما عرفتش السؤال ديالك اختي، ما قريتوش. عاودي كتبيه لي جات على خاطرك. بغيت ندفع موردن مانيتوبا، وعندي دبلوم سودور. ش- عندك دبلوم سودور خاص يكون ايطاتيك، هذه الاولى يكون ديال تكوين مهني. والثانيه هو ان يكون عندك الاكسبيريونس دو طرافاي عام على الاقل. والثالثه يكون عندك امتحان اللغه لونجلي. الا عندك هذا راه تدفع الموردن. Je parle, je parle, je parle que le français. Est-ce que vous, les gens qui nous suivent, qui parlent français, vous pouvez poser votre question en français et je répondrai, Inch'Allah, en français. Notre ami les Africains, nos amis les Africains, nos amis de Côte d'Ivoire et de Sénégal et de Niger qui parlent français, vous pouvez poser votre question, vous pouvez poser vos questions en français et j'y répondrai avec plaisir.
Hajar, Hajora épouse Aslom. Les conditions d'entrée express. Les conditions d'entrée express, premièrement, l'équivalence diplôme. ديبلوم خاصك دير ليه ليكيفالونس عند wes.org. غنخلي لكم هنا الناس اللي ما كيعرفوش ويس، ها هو السيت ديالهم. دير ليكيفالونس ديال الدبلوم، دير امتحان اللغه تي اف ولا تي سي اف كندا، وتكون عندك ليكسبيريونس دو طرافاي مينيموم عام، وفوميو تكون عندك 3 سنين. دير امتحان اللغه ويكون عندك فون ديتابليسمون، يكون عندك الفلوس في الكونت ديالك $12,000 الا كنتي سيليباتير و $15,000 الا كنتي اون كوبل. هادو هما الشروط ياك. نسيت شي حاجه؟ هما 5: لاج، ديبلوم، لونغ، اكسبيريونس بروفيسيونيل، الفون ديتابليسمون. 5. خويا حيت كوبل مشى. خويا حيت كوبل في اريما تيمشي دابا يقرا السؤال كيطلع دغيا. تيمانيا بور كاتخيام فوا. لا والله ما يعني كان غير حتى واحد، راه لي كيسيون كيطلعوا بالزربه وما كنقدرش نقرا وكيطلع الكيسيون ديالك الفوق. ما عندي حتى شي حاجه كونتر فوا خويا. لاج ماكسيموم بور لونت اكسبريس، لاج ماكسيموم هو 40. حتى من بعد 40 تيبقاوش لي بوين، ولا مشى لك لي بوين في لاج صعيب باش تريكوبيريهم في بلاصه اخرى. يفو ميو شو لاج عندك من 29 امبيكابل، 29 28 27 26 توصل 30 كيبداو لي بوين كينقصوا. سي كوا لاج ايديال لاج ايديال هو هذاك قلت لك 27 28 29. سلام دبلوم تقني مكتوب بالعربيه والفرنسيه، ولكن فيه كلشي غير فيه الكاش غير بالعربيه. صيفطو كاش بالعربيه بوحدو صيفطو، يكون جا عربيه وجا فرنسي، وكاش بالعربيه صيفطو بلا ما ترجمو. غير هو الغولفي دو نوت خاصو يكونوا اوريجينال مكاشين من عند المدرسه. عندي 16 عام خبره. شوف الخبره 16 عام خبره. الخبره حدها 3 سنين. فاش كتفوت 3 سنين كيبقى عندها حتى معنى. هما باغيين 3 سنين واخا دير حتى 16 18 عام ديال الخبره. دابا المشكل ملي كدير 16 عام ديال الخبره صافي دير ان اللاج كبر، وفاش كيطلع اللاج راه تينقصوا لي بوين. فهمتيني؟ هادشي بزاف كيطلعوا الاسئله بزاف ما كنقدرش نقراهم. باك بلس 500 اكسبيريونس اون كوبل. لا ضروري من الاكسبيريونس مينيموم عام. Pourquoi elle m'a fermé pour quelle année? 2019. Pourquoi elle m'a fermé pour de question. اسمحوا لي غادي نقطع البث وغادي نعاود نديرو بث اخر، لانه وصلنا لواحد الدرجه ما بقيتش قادر نقرا لي كيسيون، حيت كيطلعوا بالزربه وما نقدرش نقرا لي كيسيون.
غنعاود نكملو البث ان شاء الله ديسي واحد 10 مينوت. داكوغ.